ديسمبر 2018 تسجل كاميرات المراقبة غريس البالغة من العمر 22 عاما وشريكها في تندر جيسي يستعدان لمغادرة الحانة. لقد التقيا منذ بضع ساعات فقط، لكنهم بالفعل على وشك العودة إلى منزله. من الخارج يبدو أن كل شيء يسير على ما يرام. في الواقع بعد فترة وجيزة يمكن رؤيتهم وهم يتجهون إلى فندق قريب ويصلون إلى غرفة جيسي في الفندق بعد فترة وجيزة. لم يكن أحد يتوقع أن هذه هي المرة الأخيرة التي ترى فيها غريس على قيد الحياة. وفي اليوم التالي كان عيد ميلادها، ولم يتمكن أحد من الوصول إليها طوال اليوم، وكان الشيء نفسه صحيحا حتى بعد أيام. كان الأمر كما لو أنها اختفت من على وجه الأرض، وسرعان ما أبلغ أصدقاؤها وعائلتها عن اختفائها، ولكن دون جدوى. في هذه الأثناء تم تسجيل جيسي على كاميرات المراقبة وهو يصعد وينزل في المصعد، وهو يحمل لوازم التنظيف وما يبدو أنها حقيبة بها محتويات من شأنها أن تصدم الجميع حتى النخاع. والأسوأ من ذلك أن القاتل كان لديه موعد آخر، وإذا لم يتدخل رجال الشرطة ويعتقلونه بسرعة فقد تقع هذه الفتاة والعديد من الفتيات الأخريات ضحية لهذا الوحش البشري. Tell me what happened last Saturday. From the beginning? Yeah. في الساعة 5:37 مساء في الأول من ديسمبر 2018 غادرت غريس التي أنهت للتو رحلتها من إنجلترا إلى نيوزيلندا، وذلك للقاء جيسي. في هذه الأثناء يتناول جيسي مشروبات في حانة محلية، ويتناول العديد من أنواع الكحول قبل بدء الموعد. في الواقع عندما يغادر يمكن رؤية 4 زجاجات فارغة على الأقل موضوعة على الطاولة. يجتمعون في مكان شعبي حيث يوجد الكثير من الأشخاص، مما يجعل غريس تشعر بالأمان أثناء مقابلتها لموعدها للمرة الأولى. لكن هذا سيكون شعورا زائفا بالأمان، حيث أن جيسي ليس لديه خطط لتجربة أي شيء غير مرغوب فيه علنا. سوف ينتظر حتى يصبحوا بمفردهم. لا تشك غريس في أي شيء. ترافق جيسي إلى الحانة، حيث يشربون معا لأكثر من ساعة قبل أن يتوجهوا إلى حانة مكسيكية في 7:15 لتناول المزيد من المشروبات، وبار آخر يسمى بلو ستون روم حوالي 8:30 مساء. سيكون هذا هو المكان الذي يجرب فيه جيسي حظه ويرى ما إذا كان بإمكانه الاقتراب قليلا من غريس. في 8:54 يتشاركون أول قبلة لهم، ثم يذهب جيسي إلى الحمام وترسل غريس رسالتها الأخيرة لتخبر أصدقائها أن الأمور تسير على ما يرام. ربما تكون متحمسة لقضاء الليلة مع رجل تحبه حقا. لم يكن من الممكن أن يكون لديها أي فكرة أنه على وشك إنهاء حياتها بواحدة من أفظع الطرق الممكنة. في صباح اليوم التالي بدأ هاتف غريس في تلقي الكثير من الرسائل. إنه عيد ميلادها، وهناك الكثير من الأصدقاء الذين يريدون أن يرسلوا لها أطيب تمنياتهم. كل واحدة من هذه الرسائل تمر دون إجابة. أول علامة على وجود خطأ ما كانت في 8:00 صباحا عندما دخل جيسي المصعد نفسه، هذه المرة بمفرده، وألقى على الكاميرا نظرة مشبوهة. خلال تلك الليلة قتل جيسي غريس عن طريق القتل، والآن سيحاول بذل كل ما في وسعه للتغطية على جريمته، وعليه أن يفعل ذلك بسرعة لأنه لديه بالفعل ضحية محتملة أخرى. بحلول 8:07 صباحا يكون جيسي في المدينة وعلى وشك بدء رحلة التسوق الأكثر رعبا على الإطلاق. يبدأ من المستودع الموجود في شارع إليوت، حيث يشتري حقيبة يخطط لإخفاء جثة غريس فيها، ويتحقق من عرض الحقيبة وعمقها للتأكد من أنها ستناسبها حتى يتمكن من التخلص من جسدها. وبعد 25 دقيقة يشق طريقه إلى متجر آخر، حيث يشتري عددا من منتجات التنظيف التي سيتم استخدامها لتنظيف مسرح الجريمة، ثم يعود إلى شقته لعدة ساعات ليعاود الظهور عند 42:42 صباحا، قبل أن يركب سيارة أجرة وشركة أبيكس لتأجير السيارات، حيث يستأجر سيارة. لكن ما يفعله بعد ذلك هو أمر صادم حقا، ويضغط على رجال الشرطة لاكتشاف جريمة قتله وحلها في أسرع وقت ممكن. بينما يرقد جسد غريس في الشقة، يذهب جيسي في موعد مع فتاة أخرى التقى بها على أحد تطبيقات المواعدة. ولأن لديه كل المعدات الجاهزة لإخفاء جثة واحدة، فمن المتوقع
أنه خطط لتكون هذه ضحيته الثانية لهذا اليوم. عند وصوله إلى الحانة كان جيسي يرتدي نفس الملابس التي كان يرتديها في الليلة السابقة، وربما نفس الملابس التي كان يرتديها عندما قتل غريس. لسنا متأكدين مما إذا كان جيسي انتهازيا في رسائله الأولية لهذه الفتاة، ولكن ما نعرفه هو أن المحادثة التي أجراها معها خلال الموعد لم تثير بعض العلامات الحمراء الرئيسية فحسب، بل كان الأمر مرعبا حقا. يزعم أنه أراد التحدث معها حول مكان إخفاء الجثة عن الشرطة. على الفور انتهى الموعد، وربما تكون غرائز هذه الفتاة قد أنقذت حياتها للتو. من الصعب أن تتخيل الرعب الذي ستشعر به عندما علمت بالحقيقة بشأن الرجل الذي ابتعدت عنه للتو. من المحتمل أنها كانت ستواجه نفس مصير غريس. في 8:56 مساء يمكننا رؤية جيسي يحمل قطعة من المعدات عائدا إلى شقته. بتعبير أدق، إنه منظف السجاد، وسيحاول استخدام منظف السجاد هذا لمحاولة إزالة أي أثر لوجود غريس في شقته، حتى أنه يحمل زجاجتين من المنظف في يده للتأكد من أن لديه ما يكفي لإنجاز المهمة. وبعد 30 دقيقة من العمل الشاق لإخفاء آثار الجريمة، هو الآن على وشك إخفاء الجثة. يظهر مرة أخرى في المصعد ومعه عربة تحمل عدة حقائب، إحداها هي الحقيبة التي اشتراها في وقت سابق من ذلك الصباح، ثقيلة جدا بحيث لا يمكن حملها لأن بداخلها جثة غريس. بالطبع لا يستطيع السير في الشوارع بهذا الكم من الأمتعة، ولهذا السبب بالضبط استأجر السيارة، وبعد دقائق يقوم بتحميل الأمتعة واستعداده لإخفاء الجثة في مكان يعتقد أنه لن يجدها أحد. في 7:00 من صباح اليوم التالي اشترى جيسي مجرفة وعاد إلى شقته، حيث جمع بعض الملابس ليأخذها إلى محل التنظيف، مما أدى إلى تدمير المزيد من الأدلة المحتملة على جريمته. لكنه لم ينتهي من ذلك، حيث توقف عند سلة مهملات وألقى كيس قمامة كبير بداخلها. ثم يأخذ جيسي السيارة لإجراء تنظيف عميق مع إيلاء اهتمام خاص للجزء الخلفي من السيارة، حيث قام بتخزين الحقيبة التي تحتوي على الجثة، وبهذا تم عمله. خلال اليومين التاليين تعاني عائلة غريس وأصدقاؤها من الاضطرابات. لم يسمع عنها أحد، ولم تنشر على أي من وسائل التواصل الاجتماعي، ولا ترد على هاتفها. أبلغت عائلتها شرطة أوكلاند عن اختفائها في 5 ديسمبر، حتى أن والد غريس ديفيد يسافر إلى أوكلاند ويوجه نداء صادقا من أجل عودة ابنته سالمة. Grace has been missing for several days, and as a family we've been extremely concerned for her welfare. Do anybody who has seen, spoken to or come into contact with Grace come forward and contact the investigation team. ومع التغطية الإعلامية الكبيرة في ذلك الوقت، من المحتمل أن جيسي رأى مناشدة والدها، ومع ذلك لم يتم الرد على مناشدات الأسرة. لكن شرطة أوكلاند على وشك استخدام أساليب مختلفة لتتبع تحركات غريس الأخيرة والعثور على المشتبه به الرئيسي في اختفائها. إنهم قادرون على اكتشاف أنها كانت على موعد مع رجل غامض، وبعد استكمال ساعات من لقطات المراقبة وجدوا آخر شخص كانت معه وتتبعوه إلى شقته. يحضر رجال الشرطة إلى فندق سيتي لايف هوتيل، لكنهم كادوا أن يفقدوا رجلهم وهو ينظر إليهم في الردهة عندما يقترب من الباب الأمامي. يعتقد جيسي أنه إذا ابتعد بشكل عرضي فلن يتم ملاحظته، لكن هؤلاء رجال الشرطة ذوي العيون الثاقبة لا يفوتون أي خدعة ويقبضون عليه بسرعة قبل أن يتمكن من الهرب. في هذه المرحلة أذكى ما يفعله جيسي هو الاعتراف بجريمته، وربما محاولة اعتبارها حادثا ومواجهة العواقب، لكنه لن يفعل أي شيء من هذا القبيل. في غرفة الاستجواب يخطط للكذب للخروج من هذا، لكنه غير مدرك تماما أن رجال الشرطة قد شاهدوا بالفعل كل خطوة من ليلة القتل، ولديهم ما يكفي من الأدلة لإدانته. في بداية المقابلة ليس لديه أي سبب للكذب، لأنه يتذكر الأحداث التي سبقت الجريمة. Tell us about Grace. So I was talking to Grace on Tinder. Yeah. We'd matched on Friday. I saw that we'd matched the next day on Saturday. And then we met at Sky City. And then we decided that we were going up to Andy's Burger Bar, which is on the first floor. لم يمض وقت طويل حتى أصبح جيسي متورطا في كذبته الأولى،
حيث ادعى أن غريس كانت هي التي كذبت، وذلك بالضغط عليه من أجل تحديد الموعد. كان العكس تماما. Whose idea was it to go to that particular burger place? Me, because I didn't initially know that she was real. What do you mean? Well, there's a lot of... So have you heard of catfish? No. So catfishing is where someone uses your profile or uses your photos and pretends to be you and then meets and you're a completely different person. Right. And it's on Tinder, it's all about the way you look. And so if they use more endearing photos, you're more likely to swipe for them. Okay. Yeah. How does meeting in a public place sort of protect you from meeting someone who's not as good looking as... Well, there's security there. So if she wasn't who she said she was, at least in my mind I'd feel safe. عندما يواجه جيسي أدلة من كاميرات المراقبة يستمر في الكذب ويحفر لنفسه حفرة سيكافح للهروب منها. No. I go down Victoria Street, straight down to the bottom, and then hang a left, and I head towards the viaduct. You go to the viaduct a bit? Yeah. Yeah. Yep. You've kind of walked in a bit of a funny direction if you were planning to go to the viaduct. Well, it's the direction I normally go. Yeah. It's I mean, I'm just sort of saying, like, if you were planning to go to the viaduct. I normally go down Queen Street and then cross at the bottom of Queen Street, go through the containers, and then walk along the wharf. Yeah. Is there a particular reason you would kind of do that? I feel safer down that way. من الواضح أن المحقق يشك في شيء غريب هنا. يبدو أن سلوك جيسي واستجاباته غير متوافقة أو منطقية على الإطلاق، وإذا كان جيسي يكذب فلن يستغرق الأمر سوى بضعة أسئلة جيدة للتخلص منه تماما. لذلك يبدأ المحقق في ممارسة الضغط مما يصيب جيسي بالذعر. Actually don't know if she's been murdered or not yet. She may be alive and well. Okay. But she might also be dead. Okay? And it could be that you've done it. Hey, I just want to ask a question. Have I been arrested for something I didn't do? You haven't been arrested, mate. Holy. لم يتم القبض عليه حتى الآن، لكن شرطة أوكلاند مقتنعة بأن جيسي إما وراء اختفاء غريس أو على الأقل متورط. وكلما حققوا في هذه القضية كلما وجدوا المزيد من الأدلة التي تشير إلى أن جيسي هو المسؤول. ليست لقطات المراقبة فقط هي التي تساعد في حل هذه القضية. هل تتذكر الحقيبة الجديدة ومنتجات التنظيف التي اشتراها جيسي في الصباح التالي؟ حسناً، لقد تم شراؤها جميعاً ببطاقة الائتمان الخاصة بغريس، بالإضافة إلى إقامة ليلة إضافية في فندق سيتي لايف. في الواقع من المحتمل جداً أنه دفع ثمن موعده الثاني على بطاقة ائتمان غريس. من المفترض أن يمنح قضاء يوم إضافي في الفندق وقتاً لجيسي لتنظيف الفوضى، لكن الأمر سيستغرق أكثر من مجرد منظف سجاد للتخلص من الأدلة. عندما فتشت الشرطة شقته عثرت على آثار لدماء غريس. إن مدفوعات بطاقة الائتمان وشهادة الشهود ومواقع الهواتف المحمولة التي جمعت غريس وجيسي معاً والتفاصيل المذهلة التي وجدت في لقطات المراقبة دفعت المشتبه به إلى الزاوية وفي مقابلته الثانية. في 7 ديسمبر لم يتركوا لجيسي أي خيار سوى الاعتراف. اعتراف من شأنه أن يؤدي قريباً إلى واحدة من أكثر الدفاعات إثارة للاهتمام ومثيرة للقلق في المحكمة. Started talking to me about 50 Shades of Grey, which is a sex fantasy movie that's out. We started having sex. At first it was just normal. It was very placid. And then she asked me if we could get into bondage. And then all I remember is falling asleep in the shower. I need to stop. I need to go. Would you like some fresh air? Yeah, please. I was in shock and I didn't know what to do. I went downstairs and I was just, I don't know, I was all over the place.
I didn't believe what had happened. I was just terrified and scared. I thought that she had gone. I thought she had left. Pathologist, specialist doctor, will perform a post-mortem. Yeah. They're very skilled at establishing people's causes of death. Do you understand that? I went to the warehouse at the atrium and brought a suitcase. I went back and I was just in shock because it just didn't seem right. I left to go and get cleaning products. So I messaged a friend and said I'll meet you at Revelry. After finishing drinks with her, I got back to city life. And the whole time I just kept saying, I'm sorry. And then I went downstairs and I grabbed the porter thing and I put the suitcase on top of the porter thing. I drove the hire car into Wilson's car park and parked it. I woke up the next day at about 5 a.m. and drove the car out to Cumu. At first I picked up a shovel from ITM at Cumu. I ended up driving towards the Waitakaris. I went into the bush, I dug a hole, I went and got the suitcase and I covered the hole and then I drove. Where is her possessions? I threw them in the rubbish. Whereabouts? Albert Park, rubbish. Right. So what items of her property have been disposed of in Albert Park? Everything. All of her clothing? Everything that was in the room. Whereabouts did you clean the car? The outside of the car? I think it was in Henderson. I don't know West very well. Okay. And what did you use to clean the car? A water blaster thing from a car cleaning place. Did she have any injuries? Not that I can remember. I was just panicking. Did you inflict any injuries on her that caused her to die? No. Did you kill Grace Mullane? Okay. And you're under arrest for the murder of Grace Mullane on or about the 2nd of December. Okay. You understand? Yep. Did you intend to cause her death? No. Are you ready to take us to where she is? أطلقت عليه وسائل الإعلام اسم The 50 Shades of Grey، والفكرة هي أن شخصا ما قد يوافق على التعرض للأذى أثناء العلاقة الحميمة مع علمه بالمخاطر التي تنطوي عليها. إذا لم يشيروا إلى التوقف فسينظر إلى ذلك على أنه حادث، ولا ينبغي أن يواجه الشخص المسؤول تهمة القتل العمد. لكن هذا الدفاع كان ينظر إليه دائما على أنه كبش فداء يستخدمه المحامون لمحاولة إخراج المتهم مع عقوبة مخففة، والتي ستكون في هذه الحالة القتل غير العمد. هذا لا يغير ما حدث بعد وفاة غريس وسلسلة الأحداث المزعجة التي تم الكشف عنها أثناء التحقيق. من 1 ديسمبر، أي اليوم السابق للموعد، وحتى 7 ديسمبر، عثر رجال الشرطة على عمليات بحث على جوجل أجراها جيسي بحثا عن مكان لإخفاء الجثة، وقد التقط أيضا صورا لجثة غريس قبل وبعد وضعها في الغرفة. وعثروا على جثة غريس في 9 ديسمبر 2018 في منطقة وايتاكيري خارج أوكلاند، وتبين أنها تعرضت للخنق وكانت بها كدمات على ذراعيها وصدرها تتفق مع تثبيتها. في نيوزيلندا لا يوجد شيء اسمه جريمة قتل من الدرجة الأولى أو الثانية، وتعامل جميع التهم بنفس الطريقة، وعقوبتها السجن مدى الحياة. وهذا يعني أنه لم يكن هناك أي تحقيق في التعمد. كل ما يهم هو ما إذا كان جيسي قتلها أم لا. كان الأمر بهذه البساطة. أصر جيسي على براءته ولكن أدين في النهاية، وفي 21 فبراير 2020 حكم عليه بالسجن المؤبد مع عدم الإفراج المشروط لمدة لا تقل عن 17 عاما. بعد محاكمته تقدمت امرأتان وزعمتا أن جيسي اعتدى عليهما جنسيا بعد أن التقيا به على تندر، وأدين بهذه التهم أيضا، مما أضاف